السلام عليكم ورحمة الله. محاضرتنا اليوم هي المحاضرة الثانية من مادة صناعة الأسنان للمرحلة الرابعة. عنوان المحاضرة Anatomy and Physiology related to complete denture. طبعا بالمحاضرة الأولى الفاتت غطينا كمقدمة الاناتوميكال لاندمارك اوف edentulous maxilla and mandible، وحتى نحصل فهم شامل وفهم أوضح للفاونديشن اريا beneath الكومبليت denture لازم نعرف شنو الاناتومي المحيط بال denture foundation. بالبداية الموضوع الأول بالاناتومي هو المسل اوف فيشيال اكسبريشن. طبعا المسلز اوف فيشيال اكسبريشن اكيد كلنا نعرفها، ماخذينها بالهيدانيك اناتومي، تبدا من الزايجوماتيك ميجر، لافيتر لابي سوبيرياريس، وباقي المسلز كلها المعروفة اللي تنتهي بالبوكسينيترز مسل. طبعا هاي المسلز كلها إلها دور أساسي خصوصا during border molding. اكو وظيفتين او جانبين مهمين. الجانب الاول هو تأثير هاي المسلز على الدنشر، خصوصا الكومبليت دنشر، والجانب الثاني هو تأثير الدنشر والسبورت اللي يجي من الدنشر لهاي المسلز باستعادة الفيشيال استاتيكس. طبعا بالصورة اكو تفصيل المسلز اوف فيشيال اكسبريشن، ما نريد ندخل بالتفاصيل لان كلها ان شاء الله معروفة بالنسبة لنا. The function of muscle of facial expression. What are the functions of these muscles? Laughing, smiling, frowning. Their action reflect the mood and emotional status of an individual. يعني هاي المسلز تعتبر وسيلة من وسائل التواصل ويا المقابل. انت من تباوع الشخص المقابل من خلال المسلز اوف فيشيال اكسبريشن انت راح تعرف هذا الشخص حزين، هذا الشخص سعيد، هذا الشخص غاضب. اي مشكلة تصير بحركة هاي المسلز ممكن تأثر على التواصل ويا المقابل، ممكن تأثر على التواصل ويا محيطك، لأن الناس بالمقابل ما راح تفهم شنو الحالة المزاجية اللي انت بيها. When this muscle lacks expression، يعني إذا صار بيها relaxation لهاي المسلز يعني انت ما عندك أي expression. الاكسبريشن سواء من السمايلينج او اللافينج او غيرها هي عبارة عن يعني انقباضات contractions تصير بديفرنت muscles، راح يبين اثرها على الوجه فيقدر يعرف المقابل شنو حالتك المزاجية. Perioral muscle. Why we study these muscles? The perioral muscle do not insert in bone, so it needs support from teeth for proper function. البريورال muscles المسلز المحيطة بالفم ما بيها insertion بالبون، لا هي جاية مثلا اما الانسيرشن مالتها اما بمسل ثانية او بتندون او غيره لكن مو بون. اذا هاي ما عندها سبورت من البون، السبورت مالتها راح يجي من التيث والالفيولار بون المجاور للاسنان. فاذا صار اكستراكشن للتيث، اذا صار ريزوربشن للبون، راح نفقد السبورت مالتنا، بالتالي راح نفقد الشكل الطبيعي لهاي المسلز. Incorrect positioning of the teeth or incorrect contour of denture base can affect the normal tonicity of this muscle and can affect adversely the facial expression. يعني أي مشكلة بمكان الأسنان، بطول الأسنان، بارتفاعها، ببروزها، بدخولها للداخل، خروجها للخارج، هذا كله راح يأثر على التونسيتي مال هاي المسلز، بالتالي راح يبين اكو خطأ بالشكل مالت المريض، راح يبين اكو فد اختلاف عن الطبيعي. لذلك تشكيل الأسنان ووضعها بمكانها الصحيح، بالارتفاع الصحيح، بالحجم الصحيح، بالبروز الصحيح، راح ينطيني good aesthetics for the patient. Now mentalis muscle function related to prosthodontics.
بالنسبة للمنتالس muscle, contraction of this muscle is capable of dislodging the denture. It dictates the level of extension of the labial flange of mandibular denture below the crest of the ridge. هاي المصل هي اللي تحدد ايش قد راح ينزل عندك الدنشر انت labially بالanterior part of lower denture. Render the lower vestibule shallower when it contract. لما يصير بيها contraction الانتيريور فيستبيول الليبيال فيستبيول بالمانديبيولار دينشر راح يتقلص مكانه. اذا البوردر مولدنج لهاي المصل، حركة هاي المصل هي اللي راح تحدد لنا شكل وارتفاع الليبيال فلانج لللور دينشر. نيجي بعد ذلك incisive labi superiorus أو اللي اسمها الثاني levator labi superiorus, similar to the action of mentalis muscle, لكن ذيك ويا lower lip هاي ويا upper lip. Alone cannot dislodge the denture, however the presence beneath or mucosal membrane might present a problem associated with flange extension and denture retention. يعني هاي المصل لوحدها ما راح تقدر تسوي dislodgement للدنشر، لكن انقباضها راح يأثر على الميوكوزا، راح يأثر على الستركتشرز اللي موجودة بهاي المنطقة، بالتالي راح يتأثر السبيس الموجود عندك للفلانج اكستنشن للأبر دنشر، وبالتالي راح يأثر على الدنشر بالنهاية. Buccinator's muscle, it does not directly dislodge the denture because it contracts in a line parallel to the line of occlusion. يعني اتجاه الفايبرز مالت الباكسينيتر muscle هو anterior posterior مو vertical، لذلك الكونتراكشن مالتها ما راح يطلع الدنشر من مكانه. Its fiber parallel to the plane of occlusion but run at right angle to the fiber of masseter. المسيتر muscle بالعكس جاية بالvertical direction. When masseter activated it push the buccinators muscle medially against denture border in the area of retromolar pad, so the denture should be contoured to accommodate this interaction between these two muscles. This contour is known as masseter groove. يعني باختصار المسيتر هي اللي فعليا راح تأثر على الدنشر، لأن الفايبرز مالتها هي vertical، بينما الباكسينيتور الفايبرز مالتها anterior posterior، لذلك ما راح تسوي dislodgement للدنشر. لكن الباكسينيتور هي اللي تقع بالمنتصف بين المسيتر والدنشر، فأي كونتراكشن بالمسيتر راح يدفع الباكسينيتور، وبالتالي راح يسوي dislodgement للمانديبيولار دنشر. هسه بالصورة نشوف شلون اتجاه الباكسينيتور، شلون اتجاه المسيتر، وشلون الكونتراكشن مالت المسيتر راح يدفع الباكسينيتور وممكن يسوي dislodgement للدنشر. Orbicularis oris muscle. In normal occlusion, the superior border of lower lip is supported by incisal third of maxillary anterior teeth. يعني لما البيشنت يكون relaxed المفروض الفتحة بين الشفتين يطلع منها منتصف للأسنان العلوية. ليش؟ لأن اللور third of upper anterior teeth هي اللي تسوي support للlower lip. If not so, the lower lip would be caught by the anterior teeth during occlusion contact. يعني لو ما كانت ال upper anterior teeth تدفع ال lower lip labially لكان عند كل إغلاق للفم ال lower lip راح تنحشر بالنص بين الأسنان، فمكانها الطبيعي انها تكون اللور لب شوية طويلة بحيث الابر anterior teeth تمنعها من الدخول للداخل او تصدها. Now suprahyoid muscles which are digastric, stylohyoid, genohyoid, mylohyoid. شنو الفانكشن of these muscles؟ elevation of hyoid bone and larynx, depression of the mandible. يعني تساهم بشكل أو بآخر بالopening of the mouth.
Geniohyoid and mylohyoid may influence the border of mandibular denture. الجينيوهيويد والمايلوهيويد تأثر على المانديبيولار دنشر من اللينجوال سايد. Mylohyoid muscle of constitute the floor of the mouth. Mylohyoid muscle واحدة من أهم المسلز عندنا بالاناتومي of lower edentulous area لأن هي اللي تشكل floor of the mouth. المايلوهيويد muscle تسوي insertion بالمايلوهيويد ريج. أي prominence بالمايلوهيويد ريج ممكن يأثر على الدنشر مالتنا. هسه هنا بالصورة نشوف الستايلوهيويد الدايجاستريك بيها طبعا anterior belly و posterior belly والمايلوهيويد. ما مبين هنا الجينيوهيويد لكن الجينيوهيويد تمتد من الهيويد بون للجينير تيوبركل اللي هي بالميديان لينجوال سايد اوف لور دنتشر. Mylohyoid muscle acts, it elevates the floor of the mouth in the first stage of deglutition يعني أثناء السوالوينج. بالفيرست ستيج هي ترفع الفلور of the mouth. Elevate the hyoid bone, depress the mandible. If the denture extends below and under the mylohyoid line, it will impinge on mylohyoid muscle and can affect its action. يعني إذا صار للدنشر impingement على المصل، على أي مصل مو بس الهيويد مصل، عندك تو effects راح تصير. أول effect اللي هو dislodgement of denture راح يطلع من مكانه. إذا ما طلع الدنشر من مكانه يصير الإفكت المعاكس اللي هو تروما لهاي المصل أو الأنسجة المحيطة بها. هنا عندنا بالصورة جاي نشوف المايلوهيويد ماسل وجاي نشوف كذلك الصورة على اليسار هو mid sagittal section. نشوف شلون المايلوهيويد ممتدة من المايلوهيويد ريج of the mandible اللي جاي بالميديال سايد ورايحة للهيويد بون. Now going to the infrahyoid muscles اللي هم sternohyoid اللي هي من الستيرنم للهيويد, omohyoid, sternothyroid and thyrohyoid. No particular significance in complete denture prosthodontics with respect to any influence of the denture. لكن هم تأثيرهم بالعادة على الماوث وعلى الماستيكيشن ان السوبراهيويد ماسلز اثناء الاوبننج اوف ذا ماوث راح تسحب الماندبل للاسفل. سحب الماندبل للاسفل راح يرفع الهيويد بون لاعلى. هاي الماسلز اللي هي الانفراهيويد ماسلز راح تثبت الهيويد بون بمكانها حتى نقدر احنا نسوي اوبننج للماوث وتثبت الهيويد بون. راح تكون نقطة ارتكاز تساعد السوبراهيويد muscles in the opening of the mouth. Now going to a more important part which is the muscles of mastication, masseter, temporalis, medial pterygoid, lateral pterygoid. طبعا التمبوراليس الماسيتر نعرفهم, اللاترال pterygoid اللي هي يكون نقطة الانسيرشن مالتها مثل ما نشوف بالصورة جوا على اليمين تكون anterior للكوندايل, يعني بالجزء الانتيريور من الكوندايل, بالإضافة إن بعض الفايبرز منها راح تروح للارتيكولار ديسك. طبعا راح تكون الفانكشن مالتها مهمة جدا during the opening of the mouth و during the side to side movement of the mouth. بينما الميديال تيريجويد لا, راح تكون الانسيرشن مالتها بالانجل of the mandible. لذلك الميديال تيريجويد أيضا مهمة جدا بالسايد to side movement of the mandible. Functions of these muscles, masticatory and non-masticatory movement of the mandible. أي movement بالماندبل تحتاج من عندنا
على الأقل وحدة من muscles of mastication. Incomplete denture, non-masticatory movement and the contouring teeth during this movement are the more concerned than الماستيكاتوري movement. يعني بالكمبليت دنشر كل الموفمنتس هي مهمة عندنا، لأن أي موفمنت يصير بيها contraction للمسل ممكن تسوي dislodgement للدنشر، لكن الفورس اللي تخلي الأسنان تنضم على بعض اللي تسوي occlusion بالعادة مو خطيرة على الريتنشن، لأن من يغلق المريض الفم حتى لو كانت الفورس تحاول تسوي dislodgement للدنشر، الدنشر ما راح يطلع من مكانه لأن اكو كونتاكت ويا الأوبوزنج تيث ويا الأوبوزنج دنشر. لذلك الفورسز اللي راح تكون during الكلوجر during الأوكلوجن ما راح تكون خطيرة على الريتنشن. الفورسز اللي راح تكون أخطر على الريتنشن اللي ما يكون بيها كونتاكت بين الأبر واللور تيث، لأنها راح تسوي dislodgement للدنشر والدنشر ما راح يلاقي شيء يصده. In recording jaw relation, centric relation is obtained with aid of temporalis. الcentric relation كلنا نعرف ب slight backward movement of mandible. الباكورد movement of mandible هي واحدة من أصعب الحركات، لأن ماكو مصل مسؤولة بشكل مباشر تماما عنها ما عدا posterior fibers of temporalis muscle اللي راح تسحب الماندبل slightly backward. Pterygomandibular raphe. Pterygomandibular raphe, a tendinous band lies between the pterygoid hamulus superiorly and the mandible inferiorly. It's the point of attachment for buccinator and superior pharyngeal constrictors muscle. طبعا يعني من مهامها الأساسية عندنا هي الليميتيشن للمانديبولار موفمنت. يعني شنو اللي يمنع الماندبل يفتح أكثر من الطبيعي؟ هو وجود الليجامنتس أو يعني الرافيز. هاي الليجامنتس هاي هي اللي تمنع أو تحدد حد الحركة بالنسبة للماندبل. طبعا التريكومانديبولار رافي مهم جدا عندنا خصوصا ويا الانفيريور الفيولار بلوك انجكشن، أكيد هذا الجانب كلنا نعرفه. بالنسبة للتانج it composed of two groups of intrinsic and extrinsic muscles. يعني التانج اكو يتخيلون ان التانج هو عبارة عن مصل وحدة، او اكو في التصورات خاطئة عن التانج. التانج عبارة عن شبكة معقدة جدا من المسلز. هاي المسلز تنقسم الى قسمين. القسم الاول intrinsic يعني عضلات within the same tongue داخل التانج، هاي مسؤولة عن بعض الحركات الخاصة بالتانج. بينما الاكسترنزيك ماسلز اللي هي تمتد من التانج للخارج، مثل يعني مثلا منها الجينيوغلوسس. يعني هاي الماسل تجي من التانج للجينيال تيوبيركل للأمام، وأكو عدد كبير من الاكسترنزيك ماسلز الأخرى. الفانكشن of tongue related to prosthodontics, it's located in the floor of the mouth and is in intimate contact with the lingual flange of mandibular denture. Denture flange must be contoured to allow tongue to have its normal wide range of functional movement. التانج إله دور مهم جدا ويا اللور دنشر، لأن هو إما راح يسوي dislodgement للدنشر من مكانه ويقلل الريتنشن، أو بالعكس هو اللي يثبت اللور دنشر بمكانه ويخلينا نحصل ريتنشن أفضل. Muscles of soft palate. Why do we study the muscles of soft palate? Since there is a need to determine vibrating line اللي هو شيء جدا جدا مهم عندنا بالcomplete denture which is located on soft palate. يعني لا حد يغلط ويقول ان الفايبريتنج لاين هو موجود بين الهارد باليت والسوفت باليت. خطأ، هو موجود within the soft palate.
not over the palatine bone. The patient says when the patient closes both nostrils and blow gently. يعني واحدة من طريقتين حتى نحدد وين مكان الفايبريتنج لاين، إما المريض يقول ونحدد نقطة الاهتزاز ونقطة الثبات within the soft palate، الخط الفاصل بين ذني المنطقتين هو الفايبريتنج لاين، أو الطريقة الثانية اللي نسميها الفالزالفا مانوفر، المريض يغلق الأنف مالته وينفخ من خلال الأنف. بالتالي ايش راح يصير؟ راح يصير ريفليكشن للسوفت باليت للأسفل، وراح نلاقي اللاين واضح اللي يفصل الفايبريتنج لاين اللي يفصل بين الموفابل والنون موفابل بارت of soft palate. The air will force the soft palate to flux inferiorly at the junction of movable and non-movable parts of soft palate. Soft palate can be classified into house class 1, house class 2, house class 3. الهاوس كلاس 1 هو المور فيفورابل، اللي تكون السوفت باليت عبارة عن horizontal with little muscular movement، لأن هذا ما راح يسوي dislodgement للدنشر بسهولة. الهاوس كلاس 2 هو راح يكون أكو انحناء أكثر بالسوفت باليت، بالتالي تصعب مهمتنا ومهمة الريتنشن بالنسبة للدنشر. والنوع الأخير الأصعب اللي هو كلاس 3 تكون تقريبا درجة الانحناء بحدود 70 درجة. هاي مثل ما نشوف الهاوس كلاسيفيكيشن، هاي الكلاس 1 شلون يجي بدون انحناء أو بانحناء قليل جدا. الهاوس كلاس 2 45 درجة، والكلاس 3 تقريبا 70 درجة. نيجي هسه للمسل فيسيولوجي. The human body is very adjustable machine capable of adjusting to machine capable adapting to change in environment by means of sensory nerve endings. يعني جسم الإنسان هو قادر على عمل تغيرات كبيرة جدا، قادر على التكيف ويا أوضاع مختلفة، لأن هو راح يحس بأي مؤثر موجود ويتجاوب ويا إما بشكل إرادي أو بشكل لا إرادي. The muscles involved in denture incomplete denture function are the skeletal muscles, which are controlled by central nervous system that passes through a synapses. Then efferent nerve will be activated, which leads to muscle contraction called reflex voluntary action. يعني بالعادة المسلز اللي مرتبطة بالكومبليت دنشر هي muscles مرتبطة بجهاز، يعني بالعقل الواعي، بالحركات الواعية اللي نقدر نسويها بالسنترال نيرفس سيستم، لأن هي skeletal muscles. احنا معظم هاي المسلز اللي تأثر على الكومبليت دنشر هي مسلز احنا نتحكم بيها، لكن ويا الزمن المريض راح تكون عنده ردود أفعال لا إرادية سريعة جدا حتى يقدر يتكيف ويا الدنشر ويقدر يحافظ عليه من خلال المسل action. Muscle contraction is of two types. عندنا الأيزومتريك muscle contraction occur when muscle not shorten during contraction. يعني المسل تبقى ثابتة نفس الحجم لكن بيها انكماش، هذا نسميه ايزومتريك، ما يصير نقصان بطول العضلة. وعندنا الايزوتونيك contraction occur when the muscle shorten during contraction. إذا قصرت المسل during الكونتراكشن هذا نسميه ايزوتونيك. هسه نجي ايزومتريك versus ايزوتونيك. يعني إذا أنت ماد إيدك للآخر وشاد على العضلة، جاي تسحب شي بس العضلة جاي تنطق قوة لكن ماكو تغيير بطولها، ما صار كونتراكشن، ما صار حركة بالإيد، هذا نسميه ايزومتريك، لأن التنشن والإنكريز المسل length remains the same. بينما الايزوتونيك من جاي ارفع وزن، يعني ايدي جاي تتحرك، يعني المسل جاي يصير لها كونتراكشن، جاي يتغير طولها، بالتالي هذا نسميه الايزوتونيك.
لهنا نكون خلصنا التو بارتس مالت المحاضرة اللي هي related للاناتومي للفيزيولوجي. نتمنى نكون موفقين بشرح الجوانب. يعني أكثر شي يهمنا بهاي المحاضرة هي كل جانب من جوانب تأثير الاناتومي أو الماسلز أو muscles of mastication muscles of facial expression على البروستيسز. هذا أكثر جانب أريدكم تفهمونه وأريدكم تركزون عليه بالدراسة، وإن شاء الله كل التوفيق. نشوفكم بالأسبوع